هاي كارزاتي، ان شاء الله تكونوا بخير. انا صافا الحمد لله. قولوا لي، بديتوا قطوه العيد؟ انا بديت لكم بسلطان المائده اللي هو المقروض. هنايا كنت حكمت ججلانيه، كنت قليتها كما راكم تشوفوا. كنت من قبل بيان سور لقيت الغرس نتاعي ورحيته، وزدت عليه هذا الجنجلانيه المقليه. كنت ثاني هرست شويه تاع القرفه والقرنفل، زوج عباد تاع القرفه وشويه حبات تاع القرنفل كما راكم تشوفوا. راح تصفيوهم على هذاك الغرس كما راكم تشوفوا هنايا في الفيديو. راح تصفيهم على الغرس هذاك، وراح تحكموا تعجنوه بيدكم كما راكم تشوفوا. تعجنوه بيا. هذاك الغرس تاعكم لازم تدخل فيه هذيك الججلانيه، وتقدروا ثاني ججلانيه نص ديروها هكاك، والنص يعني نص تقليوها وتحطوها فوق الغرس، واخرين والنص اللي قليتوه راح ترحيوه تهرسوه شويه بالمهرس وتزيدوه وتعجنوها بالمزهر بيا. وراح تزيدوا عليها كميه تاع الزبده، واحد مغرف ولا زوج مغارف صغار تاع الزبده كما راكم تشوفوا لنا في الفيديو. راح تعجنوها بيدكم بيا حتى هذاك يطرى هذاك الغرس تاعكم ويدخل فيه هذوك لي زيبيس نتاعو اللي هما القرفه والقرنفل. هنايا راح تحكموا الصينيه تاعكم، راح ديروا فيها شويه تاع الزيت، وراح تحكموا الغرس نتاعكم كما راكم تشوفوا. يعني باش الزيت راح تعاونكم باش تتحكموا في هذاك الغرس، ما يبقاش يتلصق لكم في يدكم يعني ويتعبكم. راح تحكموا تشكلوه في يدكم هكا قرصات، ولا هي قرصات تاع الغرس كما راكم تشوفوا لهنا. تحكموه في يدكم تشكلوه مليح وتحطوه هكا في صينيه على شكل دي بودا هكا صغار كما راكم تشوفوا لهنا كرازاتي. انا كنت كامل الغرس هذاك كملت استخدمته. هنايا راح نروحوا للعجين تاعنا تاع المقروض. هنا كنت حكمت هذه الصومعه تاع 900 غرام كما راكم تشوفوا. كنت ذوبتها. هنايا بالنسبه للدقيق تقدروا ديروا كنزه تاع الكيلو متوسط كما قلت لكم كرازاتي. انايا كنت درت كنزه تاع الكيلو متوسط، وكنت ثاني خلطت منه شويه تاع هذا تاع مطاحن الاوراس، تخلطوا منه شويه مش بزاف، يعني 3 كيلات بكيله، 3 كيلات من هذه تاع الصومعه. كما قلت لكم هذه هي. وراح ديروا لها ثاني زوج مغارف تاع الفارينه، وراح ديروا الكميه تاع الملح كما ديروا الكسران نتاعكم. ديروا لها الملح هنا يكون نقصوا شويه، ما ديروش بزاف، يعني كل كيله ديروا لها الكميه تاع الملح ومش بزاف ثاني. هذه هي كرزاتي. يعني نمد لكم بالتفصيل طريقتي يعني طريقتي انا وماما في المقروض. هنايا بعد ما ذبت لكم هذيك السمن تاعكم راح تردوها تردوها وين كانت، وراح تديروها في النص تاع الدقيق هذاك، وراح تبقاو تزيدوا لها الزيت حتى وين تفيض، يعني هذاك السمن وين حبس لكم، وراح تبقاو تزيدوا في الزيت كما راكم تشوفوا هنا في لا فيديو حتى يفيض لكم هذاك السمن والزيت. راح تحبسوا بعد ما يفيض لكم، راح تحبسوا. يعني هنا الطريقه في لا فيديو راهي توضح وتشرح لكم كيفاه. هنا شوفوا لي بعد ما فاض انا كنت حبست، وراح تفرغوا هذه الكميه تاع السمن والزيت في هذاك الدقيق ولا الفرينه زوج مغارف والملح كما راكم تشوفوا لهنا، وراح تبقاو تدخلوا هذاك السمن في هذاك الدقيق كما راكم تشوفوا. يعني تبقاو بصبعكم تزيدوا بشويه بشويه كما ديروا الكسره يعني، وحتى ندخلوا هذاك السمن كامل في هذاك الدقيق. يعني انا ما كنتش باغيه نسرع لكم الفيديو باش تشوفوا الطريقه يعني بالتفصيل وتجربوا هذا على هذه الطريقه. يعني اللي ما يصلح لهاش المقروض، ولا اللي عندها صعوبه، ولا اللي تخاف منه، يعني ما تخافي منه ما والو. كيما نقول لك جربي، ما تخافي ما تهابي من المقروض، يعني راهو سهل. ويعني راح كرازاتي يعني راح تحكموا تمحروا هذاك الدقيق تاعكم بيدكم، هو السر تاعو في المحير. يعني تبقاو تمحروها بين يديكم، يعني تدخلوا بيا حتى يولي لكم هذاك السمن يعني يطول رطب وشكل بوماد يعني كما راكم تشوفوا لهنا. يعني ماما كانت هي اللي كانت تمحر فيه، يعني شوفوا كانت طول ديروا تخدموا كما نقولوا تخدموا بيا. هذه هي كرازاتي. يعني كما قلت لكم السر راهو لهنا في هذا المحير نتاعو. انا خليت لكم الفيديو يعني ما بغيتش نسرعوا باش تعرفوا الطريقه نتاعي. هنا شوف قلت لكم يولي شكل يبان شكل بوماد، يعني طول بعد يعني هنا الدليل باللي راهو مخدوم. هنا راح تحكموا هذيك الكيله نتاع السمن، هذيك الكيله اللي كنتوا تكيلوا بها كامل راح تعمروها تاع النص تاع الماء وتكملوها بالمازهر، يعني الكميه النص الكبير تاع الماء تكملوا بالمازهر. وراح تحكموا هذاك الدقيق تاعكم راح تعجنوه بهذاك الكميه تاع الماء والمازهر كما راكم تشوفوا لهنا.
راح تعجنوه يعني تخدموه بيا. يعني بعد ما تخدموه تكملوا هذاك الماء الاخر راح تحكموا تشكلوه كما شكلنا الغرس قبيله. راح تشكلوه بهذا الشكل كل طرف وحده. هنايا راح تخليوه يرتاح يعني المده راح تخليوه بعد ما تكملوه بالسمين الاخر تخليوه يرتاح يعني تخدموا الدقيق يعني مثلا نقولوا تخدموه في الليل الصباح باش تخدموا به. فهمتوني؟ يعني لازم تخليوه هذاك الدقيق يرتاح. هنايا بعد ما يرتاح لكم الصباح تنوضوا تخدموا بهذا تخدموا المقروض تاعكم. هنايا كنت حكمت هذاك كميه تاع العجين كما راكم تشوفوا شكلتها هكا في النص دخلتها في هذاك الغرس وراح تبقاو تعدلوا فيها بيا كما راكم تشوفوا اللي يعني في الطريقه هذه راهي توضح. راح تشكلوها هكا وراح تعاودوا تقسموه على زوج. هذاك اللي كنتو خدمتوه نهار الاول راح تحكموا تقسموه على زوج وتزيدوا ثاني تخدموه بيدكم مليح على هذا الشكل. وراح تحكموا الطابع تاعكم يعني تجيبوا اي طابع يعني نتوما مارفين بيه يعني تشتيوه راح تطبعوا بهذا الشكل. وراح تحكموا هذا اللي نقصوا بها اللي فيها شغل موتيف تاع المشرجف يعني تزيد لبها المقروده تاعكم. راح بعد كي راح تحكموا موسم لتحت وتمشيو. بعد تهزوا المقروده تاعكم حاولوا ما تعوجوهاش خدموها مليح حطوها في البلاطو مليح. هذه هي الطريقه كرزاتي. يعني الفيديو راه يوضح لكم طريقه سهله. هنا كنت كملت كامل الكميه نتاعي بهذيك الكيلات اللي كنت قيست بهم. داروا لي بلاطو كبير كامل واحد يبقى لك واحد 4 كعبات تقدر طيبيه 100 في الدار. يعني المقادير والكميه اللي كنت مديتها لكم تاع 3 كيلات بكيله راح ندير لكم بلاطو هذا الكبير كما راكم تشوفوا. هذه هي كما قلت لكم يبقى لكم كشما 3 ولا 4 حبات تاع المقرودات تطيبوهم في الدار. هذه هي كرزاتي. شوفوا كيفاه استفتوا عدلتوا جاب بزاف هايل ما شاء الله. هنايا شوفوا لي بعد ما رحت ديتو طاب يعني طيبتونا في الكوشه. شوفوا كيفاه جاب يعني حمر طيبوا يعني ما شاء الله. هنايا كان في صحن التقديم. هذه هي سلام.